سيادنا السلام عليكم ورحمة الله. إذا مشاهدينا الكرام، كيف ما شفتوا معايا في الفيديو الأول، انطلقنا فعليا في عملية إصلاح شاملة لشقة أمامكم. إذا إن شاء الله مشاهدينا الكرام، غادي نعرفكم بالفريق اللي معنا إن شاء الله، والتعريف الحقيقي ديال هذا الفريق اللي غادي نعرفكم به، اللي خدامين معنا هنا. فريق متكامل من القباصة، من الناس ديال الالكتريسيتي، غادي نعاودوا لانستالاسيون ديال الكهرباء، الناس ديال الزليج، الناس البلومبيه، المعلميه. اذا كل واحد هنايا عندنا، كل واحد عنده الدور ديالو والبناي ان شاء الله، باش نقادو الزليج وكذلك الصباغه ديال الدار كلها غادي نعاودوها بالصباغه ان شاء الله، والتعريف وهي الخدمه ديالو. اذا غادي نتبعوا معنا هنايا مرحله مرحله، يوم يوم، كل يوم غادي نشوفوا التغييرات الجديده من شقه اقتصاديه الى شقه الاحلام باذن الله. غادي نشوفوا بيت بيت، صاله صاله، الارضيه، غادي نشوفوا ايضا الكوزينه حتى هي كيف كانت وكيف غادي تصبح، وفي الاخر غادي نشوفوا لا سيتياسيون جينيرال، فاتوره ديال هادشي بشحال غادي تقام علينا مشاهدينا الكرام. اذا المشاهدين المتابعين ديالنا سواء في اليوتيوب او لا فيسبوك اللي داخل المغرب، خصوصا الناس اللي برا اللي كانوا كيسولوني على الشقق والاصلاح ديالها في الولايات المتحده وكندا، هنا كنقول لكم تبعوا هاد لي زيتاب، هاد الايام ديال الاشغال اللي غادي نتبعوا في هاد الدار هادي، باش نشوفوا شحال غطلع علينا. ومازال ما غنساليوش، لانه غندوزو المرحله ديال التفراش، غادي نفرشوا الدار ان شاء الله، غادي نديروا العود، غنديروا الطلامات، غنديروا الديكورات، نشوفوا النوع الصباغه، الستيلات، الكوزينه حتى هي واش نديروها مطبخ امريكي او لا، لان امريكي كتكون المطبخ تيكون مفتوح. دابا عندنا هنا مسدود، يعني مجموعه على شكل ال غتكون. المهم غير تبعوا معنا باش نشوفوا هادشي كي غادي يطلع، باش نشوفوا نديروا الرخام الكلاصي، باش نديروا الام تي اف واللاطي لتحت والام تي اف. المهم اللي عنده معلومات يفيدنا بها مشاهدينا الكرام، خصوصا في المطبخ ياك، وخصوصا في الصاله. هاد الديكور غادي نبدلوه، نبدلو الشكل هنايا. المدخل غادي يكون نردوه هنا، غنكحزو هادي شويه هنا، والمدخل غادي نديروه هنايا مشاهدينا الكرام. كذلك غادي توقفوا معنا ايضا بالاراء ديالكم والتعليقات ديالكم، نشوفوا الجليج اللي غادي نديرو، الارضيه غادي نبدلوها كامله، كذلك نشوفوا نوع الجليج اللي غنديرو هنايا في الدوش بحول الله. البيت ها هو ايضا غادي تتم الصباغه ديالو، كنتفارقوا البيت، فارقوا غير فارقوا بواحد الحيط كنديرو صافي، حيد داك الحيط انيليتو وطلقت البيت كيف كان. هذا لوريجين ديالو كي كان هو هذا. وهنا الطواليط حتى هي غادي نعاودوها بحول الله، حتى هي غنقشروها، شتو غنقشروها حتى هي كامله، وغادي نعاودوها نديرو ليها، نبدلو الجلسه غنديوها ليه، وغادي نديرو هنايا جليج جديد. غنديرو جوج غتكون عندي طواليط هنا، هذه بلديه غنديروها ليه، وهنا الروميه غنديرو هنا سيسبوندي في هاد البلاصه هادي ان شاء الله. هادشي اللي كاين. والقبص حتى هو خلاص، راه كلشي غيتعاود القبص هنا، غيتعاود بالقبص، كلشي غنقادو بالقبص. الارضيه حتى هي راه حنا بدينا فيها، هذا اليوم الثاني بحول الله. اذا مشاهدينا الكرام، تبعوا معنا الفيديو من الاول حتى الاخر، الايام، اليوم الاول، اليوم الثاني، الثالث، الرابع، باش نشوفوا قبل وبعد كيف كانت وكيف اصبحت، واصبح الملك لله سبحانه.
ديالو هنا. ما باش نقدي طويل معلم. جاو صافي العامر
هات لهنا من ما كاينش قدامك. نشوفوا ماشي واحد ما كان قريب. اي بلاصه. ضربه بمصير.